فرح أسطوري بكل المقاييس وشد أنظار العالم كله. ومش بس كده، ده حاجة كده ولا ألف ليلة وليلة. احتفل امبارح بالليل الفنان السوري جورج وسوف بحفل زفاف ابنه على بنوتة من خارج الوسط الفني. ابن سلطان الطرب جورج وسوف دخل القفص الذهبي في ليلة ولا في الأحلام. الفرح كده كان زي ما تقولوا ليلة فنية بكل الأشكال. العريس حاتم جورج وسوف والعروسة ليا برخية دخلوا على سكة الحياة الزوجية وسط أجواء مليانة حب وفرحة، والكل كان شايف الجمال في كل مكان. حتى زوجته سابقا شاليمار كانت مع ابنها وفرحانة بيه. القاعة زي ما انتوا شايفين حاجة تحفة، ديكورات فخمة، والجو كله بين الفخامة والحب اللي كان في كل زاوية. أما العروسة فكانت قمة الجمال بفستان أبيض ناعم وكل العيون كانت عليها. أما حاتم فكان أناقته زي العادة وكان فخور جدا في اليوم ده. أما ناحية النجوم كان الحضور مليان ناس من الصف الأول. الإعلامي نشان اللي كان أول الحاضرين وفضل يشارك متابعيه بلقطات من الفرح وكتب فرحة أبو وديع، ونشر كمان مجموعة صور وفيديوهات من الفرح وقال ألف مبروك زفاف حاتم جورج وسوف وليا برخية. بدر وصوف أنا بغني كل الألحان وبغني لعيون العرسان تكون شوي من عصام أهل أما النجم راغب علامة فكان نجم الليلة، غنى وسمع كل الناس ورفع الأجواء لمرحلة تانية خالص، والكل كان بيغني وفرحان. وطبعا ما ننساش أنابيل هلال وزوجها جراحة تجميل نادر صعب اللي كانت منورة بأناقتها، وكل الحاضرين كانوا متفاعلين والفرحة كانت مالية المكان. أما عن جورج وسوف نفسه فكان فرحان جدا بابنه حاتم وعروسته وكان مبتسم طول الوقت، والكل حس بفرحته والناس كلها كانت بتقوله يا بختك يا حاتم بابوك. الليلة دي مش هتتكرر بسهولة. فرح حاتم جورج وسوف دخل التاريخ وأصبح حديث الكل.
اعملوا عدو.